انا نصرف يوميا 150,000، 200,000، 160,000، كل نهار شحال نصرف. يعني من تصرفهم هاد الدراهم عليه من؟ انا نشري ال fashion نشري 70,000، نشري كاش حاجة par exemple تعجبني، نشري ناكل في كرشي الماكله. هذاك في l'hyper، واه في l'hyper. حاجة ما حاجة تعجبني اخويا ما نعزهاش في عمري، نصرف انايا normal. كي تصرف هاد ال 160 200 في النهار هكذا، تكفيك الشهرية ديالك؟ تكفيني خويا، والله غير تكفيني. نصور يوميا 500,000، الحمد لله عليك يا ربي، صور 500,000 ناكل 200,000. كنت نطير، انا كنت نطير. الحمد لله هكذا خويا. نشرو حوايج، ها تريكو كيما هذا التريكو شريتو انا، هذا تريكو شريتو 700,000، الحمد لله.